كان يا مكان. في أحد الأيام كانت هناك قطة لطيفة وجميلة تدعى بلا، إلا أنها كانت لا تحب شكلها، فكانت تتذمر في كل مرة تنظر فيها إلى المرآة، وكانت دائما تراقب الحيوانات الأخرى. فيوما تتمنى أنها تستطيع الطيران كالطيور، ويوما تتمنى أنها تستطيع السباحة كالأسماك، ويوما تتمنى أنها تستطيع الجري بسرعة كالفهد في الغابات. وكانت خيالاتها تلك تمنعها من إدراك ما تتميز به عن المخلوقات الأخرى من نعم خصها الله بها. وفي أحد الأيام كانت بلا تلعب قريبا من البحيرة، فرأت بعض البطات الصغيرة التي تسبح في البحيرة، فتمنت لو أنها قادرة على السباحة كالبط، وحاولت ذلك، إلا أنها لم تستطع أن تسبح ببراعتهن، فنفضت جسمها من الماء وسارت غاضبة تكمل طريقها نحو المنزل، حتى شاهدت أرنبا يقفز بمرح ويتناول الجزر بشهية، فتمنت أن تصير أرنبا، وعندما حاولت القفز مثله لم تستطع فعل ذلك، فقالت: سأتناول الجزر مثله إذن، إلا أن طعمه لم يعجبها أبدا، فالقطط لا تحب الجزر. ثم رجعت بلا إلى المنزل، فشاهدت قطيعا من الخراف التي أعجبها صوفها الكثيف وشكلها المستدير، وتخيلت جمال شكلها إن هي أصبحت خروفا، فأسرعت تبحث في دولاب البيت عن قطعة من الصوف، وما إن وجدتها حتى لفت نفسها بها وبدأت تمشي فرحة مع القطيع، ولكن هذا الصوف جعلها تشعر بالحر الذي لم تتمكن من احتماله، فحزنت وأزالته عن جسمها وهربت. سارت بلا حزينة في طريقها لا تدري ماذا تفعل، فقررت أن تجلس تحت الشجرة لتستريح قليلا، وأثناء جلوسها أرادت أن تسلي نفسها، فأخذت تموء بصوتها اللطيف وتصدر أنغاما عدة، فمرت عليها زرافة طويلة اقتربت منها وقالت لها: يا إلهي، ما أجمل الصوت موائك، أتمنى لو أنني أمتلك حبالا صوتية تمكنني من الغناء مثلك أيتها القطة الجميلة. ابتسمت بلا وعلى صوت موائها من شدة الفرح بما قالته لها الزرافة، إلا أنها سمعت صوت عجوز تنادي: أنقذوني، أنقذوني. فجريت بسرعة إلى مكان الصوت لتجد أفعى كبيرة تحاول لدغ هذه العجوز التي لا تستطيع الدفاع عن نفسها، فقفزت القطة مسرعة ونالت من هذه الأفعى الشريرة بمخالبها القوية وأبعدتها عن العجوز. فرحت العجوز كثيرا وشكرت القطة على ما فعلته لأجلها، وطلبت منها أن تشكر الله على نعمة المخالب التي أنعم بها عليها. وبعد وقت ليس بقصير نظرت العجوز والقطة فرأتا سلحفاة يبدو عليها التعب، فسألتاها: ما خطبك أيتها السلحفاة؟ فأجابت بحزن: لقد سمعت صوتك أيتها الجدة فأتيت مسرعة لأنقاذك، إلا أنني لم أستطع الوصول في الوقت المناسب لبطء حركتي. فشكرت بلا الله على سرعة حركتها في سرها. وقالت الجدة: هوني عليك يا سلحفاتي العزيزة، فالقطة بلا الجميلة قد أنقذتني بما أنعم الله به عليها، وأنا متأكدة بأنني سأحتاج مساعدتك يوما ما. فلكل مخلوق منا وظيفة في هذه الحياة خلقه الله لأجلها، ومنحه ما يمكنه من القيام بها، فلنشكر الله جميعا ولنذكر بعضنا بمحاسن البعض دوما، ولا نقارن أنفسنا بأحد، فكل منا لديه مميزاته الخاص به. ابتسمت بلا والسلحفاة وقالتا بصوت واحد: نعم أيتها الجدة، نحن محظوظتان بما خلقنا الله عليه، ولن ننسى أن نشكره على نعمه بعد الآن. ثم عادتا إلى منزلهما سعيدتين. نتقابل في قصة جديدة ومغامرة سعيدة. شكرا لمتابعتكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على اللايك. كان يا مكان، في إحدى القرى كان هناك عائلة من الأرانب تعيش في سعادة، وعندما جاء فصل الصيف أصيبت القرية بالجفاف والجوع الشديد، فلم يجدوا شيئا ليأكلوه، حيث أن كل أشجار الغابة وأعشابها جفت تماما، واختفت الخضرة بالمكان، فأصاب هذه العائلة الجوع الشديد ولم يكن لديهم أي شيء ليفعلوه. شعر الأرنوب الأب بالحزن الشديد لعائلته، فقرر الذهاب في رحلة للبحث عن طعام، وحمل معه إحدى الحقائب وكانت قديمة كي يضع بها ما يجد من طعام. بدأ الأب رحلته وصادف في طريقه شجرة تفاح، فرح بها وبدأ يلتقط ما يستطيع من التفاح في الحقيبة. وفي طريق عودته قابل في طريقه خروف، وظهر عليه علامات التعب والإرهاق، فسأله عن حاله فرد عليه الخروف: أنا جائع جدا وليس لدي ما آكله. شعر أرنوب بالحزن لحاله، فقرر أن يعطيه البعض من ثمار التفاح دون تردد. واصل طريق العودة فقابل القنفذ، فقال له: أرجوك أيها الأرنب ساعدني، فأنا وعائلتي نتألم من شدة الجوع ولا نملك شيئا لنأكله. حزن أرنوب لحاله، فأعطاه ما يسد جوعه به له ولعائلته، ثم واصل طريقه. وصل الأرنوب الأب إلى النهر فوجد أمامه سلحفاة،
تجلس ويبدو عليها الحزن، وعندما سألها عن حالها قالت له: أنا أشعر بالجوع وليس لدي أي طعام. فكر أرنوب قليلا ثم قرر أن يعطيها بعض التفاح، فأخذ القليل من التفاح من حقيبته وأعطاها له ثم أكمل طريقه. وعندما كان أرنوب يمشي إذ شعر بشيء غريب. عندما نظر خلفه وجد أن التفاح كله قد وقع منه على الأرض، لأن حقيبته كانت قديمة فأصبحت ممزقة، وكان التفاح يقع منها حبة تلو الأخرى دون أن يشعر. وعندما وصل المنزل وكانت العائلة بانتظاره وجد أن حقيبته فارغة تماما، فشعر بالحزن الشديد لذلك. وفجأة، وبينما كان أرنوب وعائلته يجلسون ويشعرون بالجوع الشديد، إذ طرق باب المنزل. وعندما فتح أرنوب الباب وجد القنفذ والسلحفاة والخروف. كانت السلحفاة تحمل بعض الخس، والقنفذ يحمل سلة من الفطر، أما الخروف فيحمل بعض الجزر. قدموهم للأرنوب تعبيراً عن رد الجميل له، فرح أرنوب وعائلته بذلك كثيراً، ونال أرنوب بكرمه وطيبته خير الجزاء. نتعلم من هذه القصة إن الكرم من أهم الصفات الجميلة التي يجب أن تكون موجودة فينا، وأهمية إيجاد حلول للمواقف الصعبة وتكوين صداقات طيبة، فصديقك من ينفعك ويحميك في الأوقات الصعبة، وضرورة التعاون والإحساس بالآخر. فأرنوب لم يفكر بنفسه وأولاده فقط، بل شعر بجوع واحتياج الآخرين، وكان كريم معهم وساعدهم من طعامه. وكانت النتيجة إنهم أيضاً ساعدوه وأرادوا أن يردوا المعروف له، لأن الله يخبرنا أن هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، وإن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، وعندما تساعد الآخرين يرسل الله لك من يساعدك. نتقابل في قصة جديدة ومغامرة سعيدة. شكراً لمتابعتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على اللايك. كان يا مكان في غابة بعيدة مليئة بالأشجار الكبيرة والجميلة والحيوانات الكثيرة والزهور المتنوعة، عاش عصفور صغير مع أمه وإخوته في عش صغير مبني على قمم إحدى الأشجار العالية. وفي أحد الأيام ذهبت العصفورة الأم للبحث عن طعام لأبنائها الصغار والذين لا يستطيعون الطيران بعد. وأثناء غيابها عن العش هبت رياح شديدة هزت العش، فوقع العصفور الصغير على الأرض. لم يكن العصفور الصغير قد تعلم الطيران بعد، فبقي في مكانه خائفاً ينتظر عودة أمه. وأثناء ذلك مر فيل طيب اسمه فلافيلو يتمشى في الغابة بمرح، ويضرب الأرض بأقدامه الكبيرة ويغني بصوت عال. شعر العصفور بالفزع الشديد، وأخذ يحاول الاختباء من فلافيلو، إلا أن فلافيلو رآه فقال له: هل أنت بخير أيها العصفور الصغير الجميل؟ هل سقطت من الشجرة؟ ولكن العصفور كان خائفاً جداً، فلم يستطع أن يجيب الفيل بأي كلمة. كان يرتعد بشدة من الخوف والبرد، فحزن فلافيلو لمنظره، وقرر إحضار بعض أوراق الأشجار ووضعها حوله كي يدفئه. حضر ثعلب مكار ورأى فلافيلو يتحدث مع العصفور، ثم ذهب مبتعداً ليحضر له الأوراق. فاقترب الثعلب من العصفور بعد ذهاب فلافيلو وسأله: لماذا أنت هنا على الأرض أيها العصفور الصغير؟ أخبره العصفور الصغير أنه سقط من عشه. قال الثعلب بمكر: إنني أعرف مكان عشك أيها العصفور وسأعيدك إليه، ولكن عليك في البداية أن تتخلص من الفيل، فهو حيوان شرير ويريد أن يؤذيك. في هذه اللحظة عاد فلافيلو يحمل الأوراق، فابتعد الثعلب واختبأ خلف الأشجار يراقب العصفور. وضع فلافيلو الأوراق حول العصفور والذي شعر بالدفء، ثم قال العصفور لفلافيلو: أيها الفيل الطيب، أنا أشعر بالجوع، أيمكنك أن تحضر لي بعض الطعام؟ كانت هذه فكرة العصفور لإبعاد فلافيلو عنه حتى يستطيع الثعلب إعادته إلى عشه وإخوته. فالفيل كبير ومخيف جدا، أما الثعلب فإنه يبدو طيبا ويمتلك فروا جميلا ذو ألوان رائعة. رد فلافيلو: بالتأكيد أيها العصفور، سأحضر لك بعض الحبوب، ولكن كن حذرا من الحيوانات الأخرى ولا تتحرك من مكانك حتى أعود. اقترب الثعلب من العصفور عند ذهاب فلافيلو وقال له: فلنذهب كي أعيدك إلى عشك أيها العصفور. وحمله وابتعد خلف الشجرة. وفجأة تغيرت ملامح الثعلب ورمى العصفور على الأرض، ثم هجم عليه بافتراس ليأكله. بدأ العصفور بالصراخ عالياً: أنقذوني، أرجوكم أنقذوني. سمع فلافيلو صوت العصفور فعاد بسرعة وراء الثعلب يحاول أكل العصفور، فجرى بسرعة وضرب الثعلب الذي هرب مبتعداً. حمل فلافيلو العصفور وقال له: ألم أخبرك ألا تبتعد أيها العصفور؟ اعترف العصفور: في الحقيقة لقد كنت أشعر بالخوف منك أيها الفيل، فأنت ضخم وكبير الحجم وأنا عصفور صغير جدا. رد فلافيلو بحزن شديد:
أيها العصفور، أنا لا آكل الحيوانات الصغيرة ولا أريد سوى مساعدتك. عليك أن تتعلم أنه لا يجب الحكم على أحد لشكله أو حجمه، بل بأفعاله فقط. ثم أخذ فلافيلو العصفور وأعاده إلى الشجرة التي سقط منها، وكانت أمه تبحث عنه بخوف شديد، ففرحت جدا عندما رأته، وشكرت فلافيلو على مساعدته في إنقاذ ابنها. نتقابل في قصة جديدة ومغامرة سعيدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة. كان يا مكان في سالف العصر والآوان. منذ زمن بعيد كان هناك صياد فقير يعيش على شاطئ البحيرة في كوخ قديم، يصطاد السمك من البحيرة بقارب قديم. وفي أحد الأيام اصطاد سمكة ذهبية جميلة على رأسها تاج جميل. السمكة الذهبية قالت للصياد: إذا تركتني أعود للبحر سوف أنفذ لك كل طلباتك. الصياد لم يطلب شيئا من السمكة الذهبية وأعادها إلى البحر، فقالت له: إذا أردت شيئا فنادي بالسمكة الذهبية وسوف أظهر لك وأحقق لك كل ما تطلبه. عندما عاد الصياد الفقير إلى منزله وحكى لزوجته ما حدث، فغضبت بشدة. كانت زوجة الصياد امرأة طماعة جدا، فطلبت منه أن يذهب للسمكة ويطلب منها قارب جديد ومنزل جديد بدلا من هذا القديم. ذهب الصياد إلى شاطئ البحيرة ونادى علي السمكة الذهبية، حضرت له في الحال، فطلب منها قارب خشبي ليصطاد به ومنزل جميل ليعيش فيه. وفي الحال حققت السمكة للصياد طلبه. عندما عاد الصياد إلى منزله الجديد قالت له زوجته الطماعة: إذا كانت السمكة الذهبية تنفذ كل طلباتك، لماذا لا تستغلها؟ وطلبت من الصياد أن يذهب إلى شاطئ البحيرة ويطلب من السمكة أن تحول زوجته إلى أميرة. ذهب الصياد للبحر ونادى على السمكة الذهبية، وكانت تسبح. عندما سألته: ماذا تريد أيها الرجل؟ انحنى الصياد إلى السمكة وقال لها: أرجوك ساعديني، زوجتي لا ترحمني، وتصرخ لأنها لا تريد أن تكون فقيرة وتريد أن تكون أميرة جميلة. فردت السمكة الذهبية على الفور قائلة: أذهب، سأفعل ما تريد. وعندما عاد الصياد إلى زوجته الفقيرة رأى قصر كبير ضخم، وكانت توجد امرأة جميلة واقفة في الشرفة، وكانت ترتدي ملابس رائعة، وحول عنقها اللؤلؤ الثقيل وخواتم الذهب في أصابعها، وكان في قدميها حذاء أحمر جميل. فقال الرجل لزوجته: يوم جيد أيتها الأميرة الرائعة، أتمنى أن يكون لديك كل ما تريدين الآن. فنظرت إليه الزوجة الطماعة وأمرته أن يذهب للسمكة الذهبية لأنها تريد أن تصبح ملكة البحار أيضاً. طلب الصياد من السمكة أن تجعل زوجته ملكة البر والبحر. وعندما سمعت السمكة الذهبية هذا الطلب غضبت جداً من الصياد، وقالت له: كيف تكون زوجتك الطماعة ملكة البحر؟ أنا ملكة البحار، ولن أحقق لك أي طلبات أخرى. واختفت السمكة الذهبية في البحر غاضبة. وعندما عاد الصياد إلى منزله وجد القصر قد اختفى، وكذلك القارب الخشبي الجديد اختفى. وعادت زوجته الطماعة كما كانت فقيرة تجلس أمام الكوخ القديم، فقال لها زوجها: هذا جزائك لأنك امرأة طماعة، وأنا أيضا لم أقدر قيمة الشيء الثمين الذي كان بيدي. نتعلم من هذه القصة إن الطمع قد يجعلك تخسر كل ما حصلت عليه، لذلك فإن القناعة كنز لا يفنى، وأن ترضى بما قسمه الله لك تكن أغنى الناس. نتقابل في قصة جديدة ومغامرة سعيدة. شكرا لمتابعتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على اللايك. كان يا مكان. كانت السماء صافية والشمس ساطعة والبحر هادئا. تجمع الصيادون قرب الشاطئ، يفرغون قوارب صيدهم من الأسماك واللؤلؤ بعد رحلة شاقة في أعماق البحر. وكان في استقبالهم أسرتاهم وأبناؤهم الصغار يلعبون ويمرحون قرب الشاطئ، بعضهم يمارس السباحة. وعندما أشرف بعضهم على الغرق أسرع إليه الدولفين وقامت بإنقاذه. وكانت تزور الشاطئ أحياناً مجموعة من أسراب الأخطبوط المخيفة، وعندما تقترب من الشاطئ يهرب الأطفال بعيداً، فكان الأطفال يقبلون على الدولفين ويقدمون له الطعام وغيره من الحلوى. وكلما اقترب الدولفين من الشاطئ يسرع الأطفال فيمارسون هواية السباحة، والبسمات تعلو وجوههم لوجود الدولفين لشعورهم بالأمان بقربه. وكلما اقترب الأخطبوط من الشاطئ يصاب الأطفال بالخوف ويهربون بعيداً، وكان الدولفين يحاول إبعاد الأخطبوط عن الشاطئ حتى لا يسبب لهم الإزعاج والخوف. قام الأخطبوط بجمع عدد من أصدقائه رافضاً طلب الدولفين بالابتعاد عن الشاطئ، وقام الدولفين هو الآخر بجمع عدد من الدلافين للوقوف إلى جانبه، وأصبح الموقف نوعاً من التحدي. طلب الدولفين من أحد صيادي الأسماك في البحر أن يعطيه حبلاً. أمسك به الدولفين، وقامت الدلافين الأخرى بتطويق أفراد الأخطبوط بالحبل،
ولفت الحبل فوق أذرعها القوية، وكلما حاولت التخلص منه ازداد الحبل التفافا عليها، وأصبحت في موقف صعب. ثم قامت الدلافين بجرها إلى الشاطئ، وعندما شعرت بالضيق والخطر يداهمها قال أحدها: اتركونا نرحل، ولن نرجع إلى الشاطئ، لا نستطيع العيش خارج الماء. قال لهم الدولفين: لا أريد رؤيتكم على الشاطئ مرة أخرى وتقوموا بإزعاج الأطفال، فهم أصدقائي، وإن حاولتم العودة سوف تكون نهايتكم. فرح الأطفال بما قامت به الدلافين من إبعاد مجموعة الأخطبوط بلا عودة، وكان شعورهم بالارتياح والآمان عظيما حقا. إن الدولفين صديق الإنسان. الدولفين ذكي جدا، يعتبر الدلفين أكثر الحيوانات البحرية ذكاء، ويعتقد العديد من العلماء أن الدولفين هو أحد أذكى الكائنات بعد الإنسان والقرد. والدولفين اجتماعي وودود أيضا. على سبيل المثال، دائما يأتي دولفين لمساعدة دولفين آخر مجروح أو مريض، أو حتى لمساعدة إنسان قد سقط في المياه. ولقد حدث أن دلافين أعادت إلى الشاطئ مراكب تائهة أبعدها التيار. نتقابل في قصة جديدة ومغامرة سعيدة. شكرا لمتابعتكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على اللايك. كان يا مكان. كان هناك بطة كبيرة بيضاء جميلة تعيش في مكان ما بالقرب من بحيرة كبيرة. كانت تتمنى أن يكون لها فراخ صغار، فهي وحيدة وحزينة. وبعد فترة وضعت البطة 4 بيضات واعتنت بهم جيدا. وبعد أيام بدأت تلاحظ أن قشرة البيض تشقق، وخرج من كل بيضة فرخ أبيض جميل، ولكن خرج من البيضة الأخيرة فرخ غريب اللون والشكل، كان فرخا أسود. اندهشت الأم من هذا الطائر ذي الشكل الغريب، ولكنها لم تكترث لذلك، واعتبرت الطائر واحدا من أبنائها واعتنت به جيدا. طلبت البطات الصغار من البطة الأم أن يذهبوا للبحيرة ليلعبوا ويتعلموا العوم، وبالفعل أخذت البطة صغارها للبحيرة، وبدأ البط باللعب بالماء، ثم علمتهم الأم العوم في البحيرة، وفرح الصغار كثيرا ولعبوا ومرحوا. لكن الطائر الغريب لم يكن فرحا مثلهم، لأنه لم يستطع تعلم العوم مثل باقي البط، وشعر بنفسه غريبا عنهم. فقد بدأ الصغار يستهزئون به ويسخرون منه، وأطلقوا عليه اسم البطة السوداء، لأن لون ريشه كان أسود. وخرج الفرخ الصغير الغريب من البحيرة حزينا، وابتعد عن البطة وفراخها، ولكنه لم يكن يعرف غيرهم، فجلس وحيدا حزينا. في هذه الأثناء مرت بطة أخرى ومعها صغارها، فجاء أحد الصغار للبطة الغريبة وقال لها: لماذا أنت حزينة أيتها البطة؟ ردت البطة السوداء: أنا لا أستطيع العوم والسباحة في البحيرة كما تفعل البطات الأخريات، أشعر بأني وحيدة وغريبة ولا أعلم ماذا أفعل. فقالت البطة الصغيرة: يمكنني أن أعلمك السباحة والعوم في البحيرة، تعالي معنا. وحاولت البطة السوداء تعلم السباحة ولكنها لم تنجح. شكرت صديقتها البطة الصغيرة على مساعدتها لها، ولعبت البطان بعيدا عن البحيرة، واستمتعتا بالوقت كثيرا. ودعت البطة السوداء صديقتها وذهبت إلى مكان مرتفع قليلا كأنه تلة. وقفت عليها، شاهدت من بعيد طائرا آتيا نحوها بسرعة كبيرة وكأنه يريد افتراسها. أحست البطة بجناحيها تريد الطيران، وفعلا طارت بعيدا، وقفت على غصن شجرة مرتفعة. أدركت البطة حينها أنها ليست من البط، لأن البط لا يطير. شاهدت البطة السوداء على غصن الشجرة عشا فيه فراخ صغيرة، بدت وكأنها تشبههم كثيرا. وعندما جاءت أم الفراخ سألت البطة: من أنت؟ وما قصتك؟ أشعر أنك تشبهين صغاري. فقصت البطة السوداء قصتها على الأم، فعطفت عليها الأم كثيرا، وقررت ضمها إلى صغارها وتعليمها مبادئ الطيران. وعاشت البطة السوداء مع هذه الفراخ وأمهم بسعادة. أما العبرة من هذه القصة فهي أن لكل موهبته الخاصة وشكله الخاص الذي يجعله متفردا في الحياة، ويجب عليه أن يرضى بما أعطاه الله له، وأن يبحث فيما داخله عما يمتلكه من مواهب تمكنه من العيش في سعادة. نتقابل في قصة جديدة ومغامرة سعيدة. شكرا لمتابعتكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على اللايك.